واروح جاي عامل كده. بص شايف الرف؟ شايف الدنيا؟ انا حاطط ايه؟ دي برضو بس اهو كل الموضوع بعمل كده اهو. عملت كده واروح جاي شادد كده بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده يا شباب. واروح جاي عامل كده. تعالى لي كده جوه. بص يا باشا، عندك رف جوه، رص اللي نفسك فيه كله جوه، وانسى ان حد اصلا يوصل له. زي ما انت شايف اهو. عايز امن بروح جاي قافل تاني بالشكل ده واخش يا باشا بالشكل بتاعي ده كده اهو. دخلت يا باشا في مكاني واروح جاي قافل بنفس الفكره دي كده. وفي حاجه اقول لك عليه، الرف ده بيتثبت برده، متصمم له فكره بيتثبت بيها، لو وقفت على دماغك مش هتعرف تفتحه. بقول التركه دي برده للزبون بس. وزي ما انتم شايفين بفتحه اهوت بكل سهوله بكل بساطه، بس هو كل الموضوع بس ان هو بيبقى حاجز هوا اهو. اهو بص يا باشا، بص يا باشا الشغل